قررت اتجرأ وفتحت الباب، ومجرد ما فتحته ولسه ببص لقيت حاجة خبطتني على راسي جامد ووقعت على الأرض كأنه كان مستنيني عشان يضربني. وآخر حاجة فاكراها قبل ما الدنيا تبقى ضلمة هو وش الراجل اللي كنت فاكراه أبو مريم. كنت في السنة الأولى في الكلية ولسه نقلة الشقة الجديدة الخاصة بي. كنت موجودة مع بنتين تانيين كبار، ليلى ومريم. الشقة كانت عبارة عن 3 أوض نوم مع حمامين لينا كلنا، وعشان دي كانت السنة الأولى ليا كنت بستغل كل فرصة عشان أخرج وأتفسح. أما ليلى ومريم كانوا انطوائيين جدا، ما كانوش بيخرجوا أبدا ولا بيروحوا حفلات. ما كناش أصدقاء قوي، بس كنت أعرف إنهم بيحبوا يفضلوا في الشقة ويتفرجوا على التلفزيون في أجازات نهاية الأسبوع. وفي يوم كنت خارجة مع أصحابي اللي في الكلية في نفس الصف. أنا ما كنتش رجعت قبل كده متأخر قوي كده، وكنت في معظم الأيام اللي بخرج فيها وبرجع بلاقي مريم وليلى نايمين. في اليوم ده رجعت حوالي الساعة 1 الصبح، وكنت فاكرة إن لما أرجع هلاقيهم نايمين، بس لما دخلت الصالة لقيت راجل نايم على الكنبة. كان شكله نايم قبل ما أدخل، بس صح وبصلي وافتكرت إن اللحاف اللي متغطي بيه ده بتاع مريم. كان وصل لرقبته وكنتش شايفة غير وشه، وعينيه كانت حمرا. وافتكرت إن ليلى قالت إن أبو مريم هيجي يقعد معانا فترة، وافتكرت إن الراجل ده هو أبوها. ورحت أخدت إزازة مية ودخلت أوضتي، وطول ما أنا كنت واقفة في الصالة الراجل ده كان بيبصلي. أنا في العادة مش بقفل أوضتي، بس المرة دي حسيت إن عايزة أقفل الباب. نمت على سريري وقعدت أتفرج على اليوتيوب لحد ما نمت، وفجأة صحيت على صوت خربشة على باب أوضتي، زي ما يكون كلب أو حيوان عنده ضوافر كبيرة. بس أصحابي ما عندهمش أي حيوان. وأما حاولت أركز وأسمع كويس كنت سامعة صوت خطوات بتمشي بالراحة قدام باب أوضتي مع صوت الخربشة المستمرة. فكرت أبعت رسالة على الموبايل لأصحابي وقلت لهم في حد بيعمل أصوات خربشة على بابي، ممكن يكون باباكي يا مريم؟ ومحدش فيهم رد عليا. قررت أفضل في الأوضة واستنى لحد ما الصوت يبطل، بس ده ما حصلش، وعدى ساعة تقريبا ولسه الخربشة مستمرة. حاولت أتصل بيهم كتير بس برضه ما ردوش. رحت وقفت عند الباب أحاول أفهم اللي بيحصل، وكنت سامعة تليفون واحدة فيهم بيرن في الأوضة. قررت أتجرأ وفتحت الباب، ومجرد ما فتحته ولسه ببص لقيت حاجة خبطتني على راسي جامد ووقعت على الأرض كأنه كان مستنيني عشان يضربني. وآخر حاجة فاكراها قبل ما الدنيا تبقى ضلمة هو وش الراجل اللي كنت فاكراه أبو مريم. وبعد ما فوق لقيت نفسي في مركز شرطة، كنت نايمة على السرير ولقيت إيدي الاتنين مربوطين في السرير. أول ما صحيت نادت ممرضة إني فقت. جيت دكتور وفحصني، وبعدها جه المحقق للأوضة وسألني ليه قتلت صحابي في الشقة. اتصدمت، دي أقل حاجة ممكن أقولها في الموقف ده. أنا أكيد كنت زعلانة إن صحابي ماتوا، بس إنهم يتهموني إن أنا اللي قتلتهم ده جنون. أنا اللي اتضربت، عشان كده حاولت أقول لهم اللي حصل لي وإزاي الراجل الغريب اللي كنت فاكراه أبو مريم ضربني. بعد ما سمعوا كلامي قالوا لي إني بكذب وإن أنا اللي قتلته، وقالوا إن أنا رجعت البيت الساعة 11 بالليل ومش الساعة 1 زي ما أنا قلت، وكنت جاية سكرانة لدرجة إني ما كنتش واعية للي بعمله، واتخانقت مع واحدة منهم. والموضوع كبر واتضايقت جدا لدرجة إني مسكت سكينة المطبخ وقتلتهم في الأوضة وهم نايمين. وأنا راجعة أوضتي حسيت بدوخة وفقدت الوعي ووقعت على الأرض عشان كنت سكرانة. وعشان يثبتولي إنهم صح طلبوا مني أبص على إيدي كويس. لقيت لون أحمر على إيدي، وكمان لون أحمر غامق تحت ضوافري. جايز ده دم صحابي في الشقة، وقالوا إن أنا اللي قتلتهم. بس طول ال6 شهور اللي قعدنا فيهم مع بعض ما اتخانقناش أبدا، فإيه اللي هيضايقني لدرجة إن أقتلهم؟ بالإضافة إنهم لقوا سلاح الجريمة جنبي على الأرض وبصماتي عليه. وغير كده الراجل اللي كنت فاكراه أبو مريم اللي نايم على الكنبة في الصالة ما كانش موجود. أنا بقيت محتارة لو كان هناك فعلا ولا ده كان جزء من خيالي عشان يتعامل مع اللي عملته. أنا ما أعتقدش إن قادرة أرتكب جريمة بشعة زي دي. هل أنا قتلتهم فعلا ولا حد ورطني في الجريمة دي؟ ولو أنا ما عملتش كده فمين الراجل اللي كان على الكنبة في الصالة؟ أنا متأكدة إني اتورطت في الجريمة دي، خطة من الراجل الغريب وهو اللي قتل صحابي وضربني. غير كده ليه محدش فيهم بص على تليفوني يشاف الرسائل والمكالمات اللي بعتها ليهم؟ معقول هعرف أخرج من اللي أنا فيه ده ولا هتورط في جريمة أعتقد إني ما عملتهاش؟ ممكن حد يفهمني اللي بيحصل؟ ممكن تساعدوني أرجوكم؟